طه يقول حلل بوتات الذكاء الاصطناعي. شوف ضلع طه، اول شي ذولا مو بوتات ذكاء اصطناعي، وانما ذولا بوتات سكريبت، حركتهم ماخوذة من لواعيب ثانيين ومطبقين الحركة على هذن البوتات، وحتى تقدر تشوف الاسماء مالتهم. شوف صديقي، هاي ما الها حل، حسب السيرفر مالتك صديقي. اذا كان سيرفرك امريكا، KRGB، او حتى اوروبا، اوروبا هم بيها هذا السيرفر اللي هو يضيفك، يسمونه التطابق الذكي. مثلا انت تجي تلعب بوقت ماكو لواعيب بهذا السيرفر اللي مخليه، مثلا KRGB ما بي لواعيب هواية بالعراق، فش تسوي الشركة على مود تدخلك game؟ تجي تدخلك بهذا اللي يسموهن الاقيام السريعة او التطابق السريع. وعلى مود تخلص من هاي المشكلة يا صديقي، لازم تسوي السيرفر مالتك شرق اوسط. وطبعا هاي الشيء اشك انه من الشركة تريد تحول كل اللواعيب اللي موجودين بالشرق الاوسط سيرفراتهم للشرق الاوسط، لذلك هسه بالشرق الاوسط نادرا ما تصير ويا هاي السالفة، حتى اذا كان التقييم مالته ناصي. ومرات تقيس من مستوى اللاعب، من طريقة لعبه، يعني انت اذا نزلت جيمين بلعت واحد ورا الثاني تعتبرك الشركة مو لاعب قوي، وش تضيفك؟ تضيفك بسيرفر كلش ضعيف او سيرفر بوتات على مود ما يخرب واهسك، لين يجوز انت لاعب محترف، اكو لواعيب كلش ضعفاء، فلذلك تضيفهم بهيج سيرفرات. اتمنى وصلت الفكرة، واذا عجبك خلي لي لايك ومتابعة، وبكيفك بعد.